لاباس عليكم؟ بخير، احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد. المهم جيت طليت عليكم بالليل. بغيت نشارك معكم واحد الوصفه ديال لي بات، اللي هما هادوك كانيلوني. كيعجبوني بزاف وكيجيو غزالين وكيجيو مختلفين. ما فيهمش مقادير بزاف، غنقول فيهم ثلاثه ديال التحضيرات، ثلاثه الحويجات ولا جوج حوايج. عندنا لاصوص طوماط وعندنا البيشاميل والكفته، دونك ثلاثه الحوايج. مي راه ساهلين. الكفته راه كنشحروها مع البصله ومع العطريه ومع شويه ديال القزبور والمعدنوس، وكنسموها باي حاجه بغيتو، سوا الزعتر سوا لي زارف دو بروفونس، اللي بغيتو. شويه الثومه بحال ما هكا. ولا صوص طوماط كديروها صوص طوماط عاديه اللي كدار في لازان ولا اللي كدار مع لي بات عاديه. والبيشاميل خلاص راه شحال من مره صايبتها معكم. غنبدا على بركه الله. نجبد الكفته من الثلاجه. اول حاجه غادي ندير هي غادي ناخذ مقله غنشحر فيها هذيك الكفته هي والبصله. نبداو على بركه الله ديريكتومون. نبدا معكم في التحضيرات. نحول شويه هذه عندي هنا. غندير واحد شويه ديال الزيت، ماشي بزاف، ونتسناها تسخن ونشحر فيها وندير فيها البصله. وناخذ واحد شويه ديال الثومه، واحد جوج دروس ديال الثومه. هنا غنزيد البصله، غندير معها شويه الملحه باش تطلق ليا الماء ديالها. نحك هذاك الضريس، هذوك جوج دروس ديال الثومه. غندير واحد شويه ديال القزبر مطحون او ميم طون ندير هنا في هاد لاصوص طوماط اللي درت. وهي نزيد شويه العطريه. شويه ديال القزبر مطحون، الكفته ما توركوش عليها بحال ما هكا، وركوا عليها بالجنب ديال هاد لالوش باش يلاه كتحل. غندير واحد شويه ديال الاعشاب المنسمه، الا بغيتو ديروا وقت سيدنا موسى كتقدروا ديروا اعشاب مسلمه اللي كتبغيو نتوما. ندير هنا شويه لاصوص طوماط وندير شويه مع الكفته. حاولوا
شفتوها شويه صافي. ونخليو هاد المقادير. درت هنا شويه زيت، هنا غادي ندير واحد شويه ديال مطيشه الحك، كنديرها شويه باش ما تمررهاش ليا. وفي هذه الوقيته غنبدا نصايب البيشاميل. هنا البنات غادي نبدا نوجد في البيشاميل. غندير واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، غنشعل عليها البوطه تذوب. بنات هنا على ما توجد ليا لاصوص طوماط هي هنايا قريبه طيب، والبيشاميل حتى هي غنبدا نعمر في هذوك لي كانيلوني. غناخذ الكميه اللي غتخدني، غير هما ملي تبغيو تشريوهم ردوا ليهم البال، راه كيكونوا بعض المرات مهرسين. نشوف شحال غتخدني هنا. هذه هي الكونتيتي اللي غادي تخدني اكزاكتومون. هنا لاصوص طوماط راه وجدات عندي، غنطفي عليها. والبيشاميل حتى هي كطيب. غناخذ هاد تاخذوا هاد لي كانيلوني بحال هكا وتحاولوا تعمروه. ديروا واحد الكميه قليله والسلام. وين غنكمل بهذه الطريقه، نكمل هاد اللي كانلوني اللي عندي هنايا ونرجع معاكم. البنات هنا بعد ما طابت عندي هذيك لاصوص طوماط وعمرت هذوك اللي كانلوني، غندير عليهم فوق منهم هذيك لاصوص طوماط، حيت هي اللي غادي ترطبهم. ديجا هما ما كنطيبوهمش قبل، حيت الا طيبناهم ما نقدروش نتحكموا بهم باش نعمروهم. وديجا هما راه رقاق، راه دغيا كيطيب بحال ما هكذا. وغادي نزيد هذيك لاصوص طوماط هذيك البيشاميل. ما تديوش على ديك الروينه، غادي نمسحها دابا. هنا البنات بعد ما درت هذيك لاصوص طوماط ودرت البيشاميل، غندير واحد شويه ديال الفرomاج من الفوق، وغادي ندخلها للفران ونخليها طيب على خاطرها حتى كترخى هذيك هذوك لي باط ديال الكانيلوني. هذا هو الشكل ديالها من بعد من قبل. هذا هو الشكل ديالها قبل، غادي نوري عليكم من بعد ان شاء الله. بقاو معايا. صافي هنا غندوز باش نجمع هاد الروينه هادي، هاد الروينه، ونرجع معكم من بعد. هنا البنات جمعت الدنيا ونقيتها وغسلت الماعن كاملين اللي كانوا معرمين عندي هنايا. وبغيت نشارك معكم واحد المساله، واحد القضيه عندي. اش نقول لكم، هاد لافابو ديالي كان
كان كيشعل، كان عادي اللون ديالو عادي ديال الالومنيوم، ولكن وقع لي فيه مشكل واحد المره. تبوشا ليا ملي تبوشا ليا درت ليه واحد البرودوي، كان جابتو لي واحد السيده ودرتو ليه فريمون، هو سرحوا ليا ولكن خرج ليا عليه. شوفوا كيفاش ولا كله خسر وما عرفتش اشنو ندير ليه، اشنو كنعيا من حك فيه، كنعيا من ما ندير ليه في لي برودوي والو. اللي عندها شي فكره وعارفه شي حاجه تقولها ليا تفيدني بها، حيت الشكل ديالو فريمون ولا ديغوطون والله العظيم. كتعيا ما تحكي فيه وهذا اللون ما بغاش يتبدل ليه. شفتوا كيفاش ولا خسر. المهم اللي عندها شي فكره وعندها شي برودوي كتعرفوا تقولوا لي باش نديرو باش نجربوا ان شاء الله. شكرا بزاف، بقاو معايا باش نوريكم لي بات ديالي ديال الكاينولي كيفاش جاو. بلات ها هي لي بات ديالي وجدوا، ما كياخذوش وقت بزاف ودغيا كيطيبوا وكيجي الشكل ديالهم غزال غزال غزال. وهنايا جارتي جابت لي صايبات لي كريم، ماشي كريم بانكيك، صايبات بانكيك وجابت لي حقي حتى هو غنديروه ديسير. كنت باغا نصايب واحد شويه ديال الفلون كذا، ساعه قلت بلا صافي ملي جابت لي هاد البانكيك طريف الواحد الله يجعل البركه. وهنايا كيما وريتكم ها هو الشكل ديالها، كتجي غزاله وكتجي طبر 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 طبر. نجي ندير موس وما كتاخذش الوقت بزاف. ها انتم شتي كتجي مقرمله فنه فنه فنه. وبالنسبه للفرomاج تقدروا ديروا موتزاريلا، تقدروا ديروا اي فرomاج كان عندكم موجود تقدروا ديروه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم، وهاد العشيه اللي دوزتوا معايا تعجبكم ان شاء الله. ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله، وما تنساونيش من لي لايك، وكنتسنى ديما الدعم ديالكم، ومحتاجه بزاف الدعم ديالكم من بعد الله سبحانه وتعالى. وإلا عجبتكم الوصفه خليو لي التعاليق ديالكم اللي كتعجبني بزاف بزاف. ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله، ومرحبا بكم عندي في لاشين.